ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنحاولوا نديرو فيه لي كا ديال لي زامورتيسمون ديغريسيف وبالضبط لي دوطاسيون. لاحظ معايا بالنسبه للكا الاول في الماتيريال دو ترونسبور لا فالور دونتري 20000 ان 5 ans automatiquement coefficient 2. لا دات دونتري 2 1 2019 يعني تشرى في العام كامل. مود ديغريسيف. لاحظ لا دوطاسيون ديالو. Donc, il y a 20 000 dirhams fois 20% fois 2 fois 12 sur 12. الدوطاسيون ملي كيكون مشري في 2019 وانت باغي الدوطاسيون في 2019 في نفس السنه كتساوي الدوطاسيون اللي كنا كنخدموا بها في الكونستون. ما كاينش اختلاف، ولكن كاين اختلاف واحد فاش في لو طو براتيكي. هاد لو طو 20% كونستون فوا الكويفيسيون سي 40%، 8000 درهم. الكا الثانيه شريناه العام اللي فات، يعني la valeur d'entrée égale 20 000, n est égal à 5 ans, date d'entrée le 2/1/2018, le mode dégressif. وقتاش تشرى؟ في 2018 وحنا بغينا لا دوطاسيون في 2019. دونك لاحظ معايا شنو كنديرو. عندنا جوج طرق. الطريقه الاولى ندير لا فالور دونتري موان لا فالور دونتري فوا 20% fois 2% fois 12 sur 12. هاد المدة هادي هي اللي دوز عندي في 2018. يعني إلا لاحظتي هادي هي الدوطاسيون اللي درنا العام اللي فات. شوف الفرق ما بين هاد السنة وهاد السنة سنة وحدة، يعني تشرى غير العام اللي فات وأنا بغيت لا دوطاسيون ديال هاد العام. كندير لا فالور دونتري موان الفالور دونتري فوا لو طو فوا الكويفيسيون فوا 12 sur 12. وهاد المدة هادي هي ديال العام اللي فات. يعني الا كانت تشراو كور د ليكزارسيس شنو غدير هنا؟ غتحسب غير المده ديال 2018 وتحطها هنايا. هادشي كامل فاش غتضربو؟ غتضربو في 40% اللي هي لو طو ديالنا كونستون فوا شحال دوز عندك في 2019. هاد المده ديال 2018 وهاد المده ديال 2019 4800. الحاله الثانيه او الحاله الثالثه هي ما تشراش العام اللي فات، تشرا قبل. دونك شنو خصني؟ لابد ما خصني ناخذ الكومول دامورتيسمون او لامورتيسمون كومولي. كومول دامورتيسمون شنو كيساوي في هذه الحاله؟ 12800 عطاوه لينا دوني. دونك شنو كندير؟ سي لا فالور دونتري. القاعده لا فالور دونتري موان الكومول دامورتيسمون فوا 40% ديال لو طو فوا شحال دوز عندك المده في 2019. لا فالور دونتري موان الكومول دامورتيسمون فوا 40% فوا 12 sur 12. هادو ثلاثه الحالات نقدروا حنا نتفاداوهم اننا نكتبوهم هكا بالاستعانه باش بلو طابلو دامورتيسمون ديغريسيف. هادو الحالات هما الوحيدين اللي ممكن يحطوهم لكم بالنسبه للناس البروغرام ديال البكالوريا دوزيام باك، سواء كان سيونس ايكونومي سواء كان اس جي سي. ميرسي.